أنا بحبها عشان بيروحوا على المدرسة وحلوة وفزت عليها كتير مرات، فزت عليها وهلأ بدي أدخلها، وإذا بدكم تلعبوا حطوا هارت عليها. هي عملت آدم. في question mark بدي أضغطها هلأ. next. بس هلأ رحت من بيتهم، هلأ بدي أروح somewhere else. هروح برا أنا هلأ. في كتير تكس. هروح next part. هلأ بده يروح شاور. آدم بده يروح شاور هلأ. بده يتحمحم آدم. هلأ بده يلبس. هلأ بدي أروح برا أشوف عصفور ونزل العصفور. هلأ بده يروح هاي بده يجيب قلم. هلأ الكتاب. هلأ بده يروح ياخد السول. هلأ بدي أجيب أشياء من تحت. هاي كتاب كمان. لا هلأ بدي يجيب شنطته. بعدين بدي أعمل question mark. وهلأ بدي أروح هناك. بياكل أكله لآدم. بعدين حيروح فوق وتحت وفوق وتحت بستنى الباص. راح عند العصفور يغني. هلا شو بدي أعمل يا ترى؟ بدي أعمل هلا. بدي أفتح الفريزر بس ما بقدر. فتحت الثلاجة كمان. هلا بدي يعطي جد يوسف أهج والكيس وصار سعيد. هلا بده يروح على المدرسة. جاهزين تشوفوا آدم بالمدرسة؟ بده يجيب كتابه وبعدين أنا من قلمه وبعدين عمل السيكريت باسورد وبعدين حيروحوا جوا الكلاس. جاهزين يروح في الكلاس. حيروح جو. هاي
صاحبه ما في تليفون، ما بنفع التليفون في مدرسته لآدم يعني. الواحد كان زعلان بده قلمه نسي، فآدم أعطاه قلمه. sharing is caring. هلا حط الشارجر، بعدين هلا بده يروح يعمل أشياء، بدي يشوف أشياء. ما خلصت أشياء. في 2 left. هلا بدهم يروح somewhere. راح ياكل أشياء. في واحدة بتبكي عشان أحد أخذ هر كاش. للتيتشر يروح يشوف اللي أخذ $1 اللي أخذ الكاش تبعتها لهاي الجيرل. يلا هاي روحوا. آدم بده يساعدها لهاي عشان قال للأستاذ عشان يساعد البنت. What's next؟ هلا رحنا على الملعب، ولما آدم يكيكت الكورة راحت على واحد على وجهه بسرعة وخبط. هلا لازم يروح على يجيب بلاستر. شرب مية وزعلان. بدي يشوت كل الكورة جوا الباسكت تبعتهم. هلا بدي يشوت وحدتها. هلا بدي يعمل اشي. بدي يجيب الستول، نسي يجيب الستول آدم. هلا بدي يروح يجيب بلاستر. بده يعطي الولد البلاستر. قرب يروح عشان خبطه بالغلط عشان بيعمل بشوت الكورة.
وآدم هو هيز وان وهداك الولد زيرو، يعني آدم فاز. خلصت. آدم وجوري بيروحوا على المدرسة. أعمل جوري هلأ ولا آدم؟